الكاراتيه ده كل اليوتيوبرز وكل الناس بيقولوا ان هو بيكسب، والواحد منه ب 30 جنيه. كاراتيه ب 30 جنيه، انت متخيل؟ فالمفروض ان دي نسخه الاغنياء. في بقى نسخه تاني ب 10 جنيه، دي بقى النسخه بتاعت كده الناس اللي مش معاها فلوس. تعالى يا عم تشوف جواك ايه. هو طعمه حلو عموما. نضاره يا جدعان. اوف، شكلها نضاره اصليه من الغاليه يا جدعان، شكلها نضاره غاليه جدا يعني. يستاهل ال 30 جنيه اكيد؟ لا، حاسه تقيل سيكا، حاسه اتقل من اللي قبله. ايه يا جدعان، هو انا فاتحها محل نضارات هنا؟ بس يا عم ماشي اهو. اها خلاص. لا يا جدعان، دي اتقل بكتير. استنوا بقى عشان شكله في حوار. قول امال. اوبا، ده ماركر يا جدعان، الوان يا جدعان. قشطه، ماشي والله العظيم في اللذيذ، مش وحش. ده بقى تقيل قوي بجد، تقيل قوي، تقيل. ايه بقى اللي جوه هنا تقيل كده؟ ده حاجتين مش حاجه واحده. اكيد كوتشينه يعني، اكيد مش ايفون مثلا. لا الموبايل ده، لا الموبايل ده يا جدعان بتاع لو تقعد تدوس كده الموبايل ده بعشق. ده السهران النهارده عليه عموما. هو بقى 2 بس يا جدعان، وانا شايف واحد ازرق. ايه ده الازرق ده؟ بيعمل ايه جنب البنك؟ انا مش عارف الازرق ده بيعمل ايه مع البنك، بس استنى ماشي، خليك انت للاخر. ده عادي، مش تقيل قوي، اتوقع حاجه واحده مش حاجتين. ماشي. اقلام تاني خدناها قبل كده. تعالى بقى، انا متحمس لك. ده تقيل وتقيل قوي. بص انا متحمس لك عموما عشان تاخر واحد، وانا مش عارف انت لونك ازرق وبتعمل ايه مع البنك دول. لا ده الايفون بتاعي عادي جدا. دي اللي طلعت منه، انا مش عارف ايه. ايه ده؟ انا مش عارف ايه ده. دي بلالين ولا دي فرقعه حاجه كده اهي. بص تتنفخ اهي، بس اقعد فرقعه بالله عليك كده. يا جماعه اكون خلصت الكرتونه. الفيديو ده لو وصل 100,000 لايك هجيب 20 كرتونه من دي وهفتحهم بجد. اتمنى ما توصلش الفيديو 100,000 لايك. سلام.